سلام tout le monde، ان شاء الله تكونوا لاباس. Le temps اللي تلحقكم فيه la vidéo، نرحب كامل المشتركات و toujours مع الوصفات تاع الحلويات الجافه اليومية السهلة والسريعه والاقتصاديه، les gâteaux secs pour tous les jours، simples et faciles. طليت عليكم اليوم بهذه الوصفة السهلة والخفيفه والظريفه والبنه top du top، اللي هي les boules نتاع الكوكاو، يجو شابين وبنان بالبزاف. وقبل ما نبدو la vidéo تاعنا تاع نهار اليوم، يلا البنات كالعادة نصلوا على الحبيب المصطفى خير الانام ونبدو. يلا بسم الله la vidéo تاعنا. هنايا عندي 250 غرام نتاع la margarine، 250 غرام نتاع الزبده، نديرها نص باطه، ها هي وينه. عندي نص كاس نتاع الزيت، un chope كبير ولا كاس تاع ليموناد كبير، un verre d'eau كبير، ندو نص تاعه، داك تاع 220 250، ندو نص كاس نتاع الزيت. عندي نفسه نتاع السكر glacé، سكر رطب، كاس عامر. ثلاثة نتاع البيضات، ثلاث حبات نتاع البيض يكونوا كبار، لا عندكم صغار استعملوا ربعة. عندي deux paquets نتاع la levure chimique، زوج اكياس نتاع الخميره الكيميائيه، زوج مغارف صغار نتاع la vanille، وعندي ربع مغارف كبار نتاع النشا ولا la maïzena، وعندي الفرينة المغربله اللي غادي نلمو بها la pâte نتاعنا. نبدو يلا بسم الله. اني دايرة الدهان، نزيد عليه هذاك السكر glacé، بسم الله. ونخلطو هذاك الدهان مع السكر مليح. ها وينه، نديرو une pommade بليدينا. هيا وينه، خلطنا السكر مع الدهان، نزيد هذاك نص كاس نتاع الزيت. ها وينه، نديرو un demi-verre d'huile ونخلطو، ندخلو هذاك الزيت مليح مع الدهان والسكر. نقطع لكم كمية مليحة يجيكم متزاود، واللي عندها خرجه ولا حشومه ثاني هي ديرة تديه في ليدها ما تروحش هكاك، ولا جاينها ضيف ولا ديرة تستقهوى به هي والعائلة تاعها. راه جاي الدخول المدرسي، يجوا وليداتكم يصيبوا كاش حاجة واجدة للقهوة. نزيد هذوك البيضات اللي قلنا ثلاثة نتاع البيضات، نزيد معاهم زوج مغارف صغار نتاع la vanille يكونوا كبار، عمروهم مليح. ونخلطو هنايا. من بعد اللي خلطنا البيض والدهان والزيت والسكر، نزيدو هذيك la maïzena النشا اللي قلنا ربع مغارف كبار، ونزيدو deux paquets نتاع la levure chimique، زوج اكياس نتاع الخميره الكيميائية. ونخلطو. la maïzena تزيد لها هشاشة وطراوه. البنات اللي يشوف القناة اول مرة ماذا به يدير abonner ويفعل الجرس و j'aime la vidéo للي عجباته، واللي يبغيني يخلي لي commentaire شباب باه يحفزني ونزيد نعطيكم المزيد. ونبدو دروك نلمو بالفرينه اللي قلنا راهي déjà مغربله من قبل، حتى نكونوا عجينه طرية ما نيبسوهاش. وهنايا la pâte تاعي من بعد ما لميتها عجينه طرية، ها هي وينه، ما تنيبسوهاش بزاف، نشفوهاش، خلوها هشيشه باش تجيكم خفيفة وتذوب. هنا عندي كمية من الكوكاو effilé، اللي بغات دير كوكاو مطحون normal دير، بصح الكوكاو effilé المنظر تاعها يجي شباب وراقي. هنا عندي هذاك le blanc d'œuf اللي كنا خليناه، داك بياض البيض اللي كنا خليناه، راني زايدت له مغرف تاع الماء. هنا دوها قاعده، toujours le blanc d'œuf زيدوا له مغرف كبيرة نتاع الماء وضربوه مليح باه هذوك الخيوط يروحوا لكم، ما يقعدوا لكمش. عندي هنا شوية نتاع مربى نتاع المشماش، شوية نتاع la confiture d'abricot. ها هي وينها. نقبضوا نديرو des boules، بسم الله. هنا الكبر كل وحده والقيس اللي باغية. نفورمو des boules، هما وينه كاين هكا، نديروهم في هذاك le blanc، نغمسوهم directement، نقطروهم شويه، يستقطروا directement، نجيبوهم للكوكاو effilé، نرمدوهم فيه. هيا وينه، ما غاديش يدولكم بزاف. ها هي وينه. ونجو هنا بالصبع تاعنا الابهام هذا هنا الشاهد، نديرو حفيره صغيره. ها هي وينه، كاين هكا. ونجيبو كمية من la confiture نديروها في هذيك الحفيره. ها هي وينه، ونحطوها في le plat نتاعنا. ها هي وينه، شوفوا ما شاء الله. نزيد معكم حبيبه واحدة اخرى. هنا نديرهم des boules متوسطين، تكبروهمش بزاف، تاع واحد 30 غرام ولا 25 كل وحده والقيس اللي باغيته. البنات ماذا بيكم اللي ما دارش j'aime يدير j'aime، واللي يشوف القناة لاول مرة يدير abonner ويفعل الجرس باه يوصله كل جديد من حلويات واطباق راقية واقتصادية في نفس الوقت. ما تنسونيش ب commentaire شباب كيما قلوبكم. هيا وينه الحبيبة الزوجة، نديرو حفيره في الوسط، نزيدو شوية نتاع la confiture. هنا la confiture كي طيب لا شتوها نشفت لكم، اللي بغى يزيد يعاود من بعدها شوية تاع la confiture من الفوق كي طيب يزيد. ها هما وينه، شوفوا ما شاء الله. دروك انا نكمل كاع الحبيبات تاوعي، وراني شاعله le four تاعي على نار متوسطه من الفوق ومن التحت، ندخلهم يطيبوا ونشوفوهم بعدا واجدين مع بعض. الكاطو تاعي من بعد ما وجد معايا، ها هو وينه، شوفوا ما شاء الله، شوفوا جا يشهي، منظر وذوق. ها هو وينه. هنا كي برد زدت له شوية تاع la confiture من الفوق غير قيس la brillance. ها هي وينه، شوفوا ما شاء الله، شوفوا ها وينه يطيب لكم كاع على حبه. شوفوا يتفتت غير وحده، شوفوا ما شاء الله، و le goût ولا اروع. نتمنى الوصفة تكون نالت الاعجاب تاعكم. يلا البنات جربوها وحكموا بنفوسكم. نتلاقاكم في وصفات اخرى ما خير ان شاء الله. bye bye.